والرفيق عزة بن وزير. بمجرد اننا وقفنا في الساحه المقابله للبرلمان كنشوف واحد السيد كيقول لهم هما جا واحد نقول لك اكثر من 30 40 عنصر ديال الامن والقوات المساعده واعوان السلطه اللي ما فهمتش كاع شنو الدور ديالهم في هذا الشيء هذا. يتم التوقيف ديالنا والتوقيف ديالنا من طرف عون سلطه. وصل انا كنشدني عون سلطه الدوله السلطه بطبيعه قدم ما عنده علاقه كاع نهائيا بالتوقيفات. ماشي غير انا وواحد المجموعه من الناس، وكاين فيديوهات اللي راه منشوره على مواقع التواصل الاجتماعي كتثبت هذا الشيء اللي كنقول. داونا للكوميساريه دفعونا، المهم الرفيق امين تقطع له الجيلي اللي كان لاباس، ضرب في رجلو، رفيق عزيز جبدوه بشعرها. مشينا للكوميساريه سمعنا شويه ديال السبان بطبيعه الحال، خصوصا الرفاقات وجهه سبان كلام نابي وحاط بالكرامه الانسانيه. ما درتي له والو عاك ماشي انا لا ما توجهليش لا مع الناس خرج توجه للرفاق اللي كانوا معايا. وانت سمعتيه؟ انا سمعته وحاضر عليه. لا واش تكون شي مشاده؟ ما كانت لا مشاده لا والو، كان نقاش عادي على ود الهاتف النقال ما بين الرفيق امين وواحد الضابط والرفيقه عزيزه. انا كنت كنهضر مع واحد الضابط اخر كنشرح له بانه ما فيها حتى ماشي. عطنا التليفون نعلموا غير العائلات ديالنا ونخبرهم بان راه ما كاين حتى شي مشكل. ما عطاكش التليفون تعلم الاسره؟ لا في الكوميساريه ما عطاناش تليفون. وتحيدوا لكم التليفونات؟ تسبوا الرفاق بواحد تحيدوا لهم التليفونات؟ تحيدوا لنا التليفون. حنا كنقول سلمناهم الهواتف. داكور. حنا طلبنا ودي عطونا غير واحد المهله نخبروا العائلات كما تقول ديال الاجراءات. فكان رفض كانت ديك الواقعه. غير ذلك زعما كانت اجراءات عاديه بغض النظر على بعض المحاضر اللي زعما ما عرفناش شكون كيفاش كانت خارج المحاضر الرسميه. كان استماع الناس خارج المحاضر الرسميه. طبعا بان امر واجراء لا يمت للشرعيه ولا يمت للقانون الدستوري. كيسمع لك بلا محضر؟ لا ماشي انا، الباقي الرفاق. كيفاش كيدير لهم؟ كيجيبهم كيسمع لهم سميت باك سميت امك سميت كذا اش كدير. هو محضر الاستماع؟ لا ماشي محضر الاستماع. محضر الاستماع داروا في ولايه الامن. هادشي كنقول لك حنا باقيين في الكوميساريه ديال العيشه. كيجي كيسمع كياخذ معلومات. اييه. وضباط ضباط شرطه قضائيه ما عرفوش اصلا بانهم ضباط شرطه قضائيه. وجا واحد السيد وسط الكوميساريه وبغى يصور في وسط الكوميساريه وتصدت له وقلت له ما عندكش حق انك تصورنا في وسط الكوميساريه. ومشى بحالته. مثلا نتوما جالسين دخل بدا تشق بحال هذا. لا دخل السيد هذا ماشي ما لابسش الزي الرسمي، دخل هز التليفون وبغى يصورها كامل الفوق، صور المجموعه وحنا في واحد الوضع مكدسين تمايا. ما عرفت بقيت كنا واحد 40 ولا زيد من 40 في واحد الكولوار صغير. انا تخنقت وتعاد قدمت لي تما المساعده اللي دخلت في واحد الاخر. واحد السيد تخنق وجات لومبيلونس داتو لانه ما بقاش قادر انه يبقى في ديك الاجواء. اجواء تذكرنا بما سمعناه من الروايات وما قراناه في الكتب عن احداث 81 في الدار البيضاء اللي كانت تكديس ديال الناس مخافر الشرطه اللي ادى الوفيات ديال. واش هذيك الكوميساريه اللي في لداخل جيت المدينه القديمه لداخل؟ لا هذه كاينه في حتى باتريس لومبا في حسان. وفضاء ضيق الغرفه فضاء جد ضيق. واش دير الحراسه النظريه؟ ما كاينش حراسه نظريه. انا حنا كنهضروا على الحراسه النظريه. تم التوقيف ديالنا ومن بعد تحل الولايه فين تم الاستماع لنا في محاضر رسميه. وسنيتي شنو الاسئله اللي توجدتكم؟ انا سنيت على المحضر لان الاقوال اللي قلتها هي اللي تم تدوينها في بحال الاسئله اللي توجدتكم مثلا؟ شنو جاي دير في الوقفه؟ واش حضرت على الوقفه؟ واش كنت مشارك في الوقفه؟ شنو واش علاقه بهذا الجيل زاد؟ واش خبرك بان الوقفه ممنوعه؟ هادو زعما الوقف زعما الاسئله اللي كانت واخا انتم كانت اسئله عاديه زعما ممنوعه كانت لا ما فرصناش على الرباط. يمكن الرباط باستثناء باقي المدن لم يتوصل اي حد بقرار المنع ولم يتم نشر قرار المنع. بعض المدن كاين مناضلين اللي توصلوا بقرارات المنع ولا افراد توصلوا بقرارات المنع وتم النشر ديالها على مواقع التواصل الاجتماعي ولا تداولت الصحافه. في الرباط ما كانش قرار ديال المنع. وحتى فاش وقفنا في شارع محمد الخامس جا واحد الضابط قال لي اش كدير هنا؟ قلت له جي نحتج. عرفت له بنفسي قلت له انا عضو مكتب وطني ديال الشبيبه وعضو مكتب وطني معايا ودعينا للاحتجاج وجينا نحتجوا. فاش زايد انت فاروق؟ 1996. اذا انت هذا ديال زايد معاه واحد شويه بعيد عليهم. قريب منهم. حتى انا بغيت نسولك كاين واحد النقاش على هامش هذه الاحداث يطرح من طرف البعض وهو ما كيسميوه بواحد اللغه لا اقبلها ولكن نقول لك هو هذا الشيء ديال ركبوا الموجه كذا الشيوخ الصغار. هذا الشيء بغيت نسولك زعما شنو علاقتك بهذه الاحداث؟ ما كاينش. شوف اولا المنطق ديال الركوب على الامواج وكذا ماشي لغه غير سليمه نهائيا في القاموس السياسي. هذا واحد. ثانيا
حنا ما ركبناش على حنا لم نتبنى هذه الاحتجاجات، ما قلناش راه حنا اللي دعينا للاحتجاج بالطريقه. حنا كانت عندنا وقفه دعينا لها مع السبعه وجينا مع السته باش ندعموا هاد الشباب هذا نساندوهم بطبيعه الحال. نساندوا الاحتجاجات شنو هما ديالهم، هاد عندنا الزيت؟ مطالبهم. بغيتك تقرب لينا شنو واقع؟ شكون هاد الدراري؟ شنو مطالبهم كيفاش خرجوا؟ مغاربه، انا لا يهمني جيلهم ولا سنهم ولا هادو مغاربه شباب ديالنا عندهم مطالب اللي هي مشروعه وبسيطه تعلق بما يتعلق قطاع الصحه، التعليم، العداله، مناهضه الفساد. 4 مطالب اللي كبرى الناس كتدافع عليها وكتطالب انه تحقق في المغرب. وهذه المطالب هذه لا تتعلق بجيل معين، ماشي حيت انا من جيل زاد ولا من جيل الاكس ولا من كان تعليم عصري وحداثي وديمقراطيه. هذه المطالب هي مطالب ديال كل فئات المجتمع المغربي، ديال الانسان الصغير والكبير، وماشي مطالب ديال هذه الفتره. هذه هي مطالب في التاريخ ديال المغرب منذ ظلت مفتوحه من الاستقلال، وحنا كل شيء الاحزاب السياسيه، النقابات، الجمعيات، المجتمع يردد نفس المطالب. وللاسف ان الدوله حريه، كرامه، عداله اجتماعيه. بطبيعه الحال للاسف ان الدوله تتعامل مع التصعيد بطريقه كارثيه. ماشي سير التصعيد. شوف قاعده فيزيائيه، الضغط يولد الانفجار. الضغط بطبيعه الحال راه منين كندويو على الحاله ديال هذه الاحتجاجات اللي كانت هذه 3 ايام، راه ما خصناش نفصلوا على السياق ديالها. سياق ديال الاحتجاجات لسنوات ممتده وخصوصا في الفتره الاخيره ومن بعد كورونا رجعت السلطويه ورجع التحكم بواحد الشكل كبير، التحكم في الفضاء العام والسلطويه بطبيعه الحال. كيفاش اليوم لم تعد لنا حريه الراي والتعبير، اليوم لم يعد لنا فضاء عمومي للنقاش. هذه الفضاءات اللي كانت وكانت كتجمع الشباب وكتناقش ما بقاتش. حتى مواقع التواصل الاجتماعي اللي اعتبرها الشباب المغربي هي واحد البديل للتفريغ والتنفيس على الهموم ديالو، تم الاغلاق ديالها. ولنتساءل مع بعضنا البعض، شحال من واحد مدون تم اعتقاله غير من كورونا لهنا بناء على تدوينات عاد تعليق كاع وعلى تعليقات. وانت خويا حميد راك عارف هادشي مزيان وراك شفت شنو اللي كان واقع. العديد من المدونين تم اعتقالهم، العديد من المدونين تم المتابعه ديالهم، العديد من المدونين حكموا في الصراحه وحكموا بالادانه وبعقوبه نافذه. يعني ما بقاش عندنا مجال فين نناقشوا. جات هاد لابليكاسيون ديال ديسكورد. هي واحد لابليكاسيون كانت كتستعمل في الجيمنج وكيدخلوا فيها الشباب. سميتها ديسكورد. هاد لابليكاسيون كانوا الشباب كيديروا فيها الجيمنج. اليوم تحولات بناء على تطورات وسياقات اخرى، باعتبار انها ممكن انك تولش فيها وما ديرش الاسم ديالك، ما ديرش الصوره ديالك، وممكن تناقش بكل حريه. وخلقات واحد الفضاء للشباب اللي كان كيناقش. وفي هاد الديسكورد ما فيهاش غير لا جينيراسيون زاد، فيها واحد المجموعه من الناس اللي حتى يمكن خارج هذا الجيل هذا اللي كيتبعوا النقاش ديال هاد لا جينيراسيون هذه. انا كنتبع تبعت زعما النقاش طويل في هذا الجروب. كاين كما قلت هذا الحصر ديال الفضاء وهذا القمع ديال حريه الراي والتعبير نتج انه واحد الفضاء سمح بدا النقاش. كاين ضغط اجتماعي وكاين حراك مجتمعي في الهامش. ايت بوكماس، اكادير، مناطق هنا وهناك من المغرب المهم باش تتحرك والكل يلاحظ. كاين الاحتجاج ديال العطش في التاونات، كاين مطالب. غير سمح لي نضيف لك في السياق نضيف لك انا بعض الحوايج، شوف واش كتفق معايا فيهم ولا لا. الى اي حد الهدم ديال لوسيو، نعطيك غير نموذج. مثلا انت واحد كنت شاهد ماذا وقع في لوسيو، اذا ولا زلت شاهد. واخا سير معايا وحده بوحده فاروق. انت ساكن في واحد الدار، انت غير واحد كنعطيك منك نموذج، ساكن في واحد الدار كبرتي فيها، طفولتك، قرايتك، اعداديتك، ثانويتك. واحد النهار خارج الضوابط القانونيه مثلا كما بان العمل كيديو لك دارك، ما هو الاثر اللي غيبقى عندك؟ هذه واحد الناس كيفرشوا لسنوات ما عندهم حتى شي بديل، كيفرش في الزنقه، واحد اللحظه حمله كتهز، هذاك مول الفراشه فين مشى؟ واحد الناس في الصخيرات تم التهديم ديالهم، هذا جانب. شوف شحال الالام مثلا. واحد الناس فاعلين سياسيين ولا مسؤولين معينين المنتخبين يرتكبون فظاعات في حق الشعب، اما بيديهم ولا بلسانهم.
ولا يتم اقالتهم ولا التدخل فيهم، وكيخلقوا واحد الحقد عند اولاد كيشوفوا كيتصنت بشكل يومي واحد الجمود سياسي. مثلا غير تاريخ المغرب دائما غير التعديلات، حيد هذا جيب هذا، كيخلق واحد الديناميه في الحياه السياسيه. اليوم كتلقى وجوه غير مقبوله سياسيا وكتستمر وقبل كتستأسد في الفعل. انا كنسولك في هذا السياق الى جانب هذا الجانب، واش ما كتظنش هذوك الفراشه اللي تحيدوا، هذوك الديور اللي تهدموا، وزيد عليها اشياء اخرى. ملي كدير انت الملعب ديال الكره، من انا بغيت نتفاعل معاك، لا انا كنسمع ملي كدير دابا لاحظتي الملعب، لا لاحظتي واحد الملاحظه مهمه. شوف نعطيك مثال باش بحال شي اب ديالك ولا امك، انت كيقول لك انا مقرد وانت باغي كارطابل، باغي سبرديله، باغي شي حاجه، باغي تخرج مع الدراري، وباك ساد عليك امك وحال هذاك شافتي باك عنده شي بيرد الفلوس ولا لاباس عليه ولا عنده، ولكن اذا واحد اللحظه كتكتشف انت قادر نبنيو ملعب بمواصفات عالميه، ولكن ملي كيمشي للمستشفى واش هذا الشيء كلها ماشي عوامل اجت هذه الاوضاع؟ شوف التاجيج ديال الاوضاع فيها واحد السياق ديال التعامل ديال السلطات العموميه في كورونا. كان تعاملا كارثيا مع الناس. ذاك القمع اللي تعرضوا له الناس في كورونا كان قمعا خطيرا اثر في النفوس ديال العباد. جا موراه التطبيع، جا موراه التلقيح، جا موراه المآسي اللي جاتنا الانتخابات ديال 8 شتنبر. برافو. وحنا غاديين راه ماشي. وقبل هذا الشيء عندنا الحراك ديال الريف والمعتقلين وناس باقا في السجون محكومه ب 20 سنه، واعتقال ديال الصحفيين، واعتقال ديال كل شيء تمس. وهذا الشيء الناس راه كتراقب. 83 عام باقي في الحبس. راه الناس راه غلطه اللي كيسحب لا بين الشعب المغربي ماشي واعي. الناس راه بمنسوبين وعي جد مرتفع. كاين خوف مسلط على الناس بسبب القمع، كاين هواجس عند الناس ما خلاتهاش انها تخرج تعبر، كاين واحد النفور من الادوات الكلاسيكيه ومن الطرق الكلاسيكيه ديال الاحتجاج يمكن توفرت اليوم. شباب عادي غير منظم سياسيا ولا نقيبيا ولا جمعويا دعا للاحتجاج على مطالب يتفق عليها الجميع. غير شويه من الانماط ديال الاحتجاج. لا انا ما نقولكش انا فين غنحتج، انا غنخلي حتى نبقى جوج سوايع وغنقول لك هذه مهمه. فوالا غرف مظلمه كيدبروا فيها. استفاد من التجارب ديال السابق. ما كايناش قياده ديال الحركه معروفه شكون. يعني كل هذه العوامل خلات الناس انها تندفع باش تدعم هذا الشباب وباش تخرج تحتج. واحد الامر اللي اساسي ندوي معك فيه جبت هادشي ديال الهدم ديال المنازل بصفه عامه. خصنا نعرفوا بان كان المشتل ديال الاطر المغربيه هما الكريانات. مجموعه من الاطر المغربيه كبروا في الكريان، وهذا ما كانش عيب، بالعكس الناس كانت كتفتخر بالمحيط اللي كانت فيه. منذ البرنامج اللي دارته الحكومه على ما اعتقد 2002 ولا 2003 اللي مرتبط بمدن بدون صفيح، كانت مقاربه في البدايه ديالها وفي الشموليه ديالها كانت مقاربه جميله جدا. انا الناس ما بقاش عايشه والحق في السكن الا ما بقاش عايشه في ظروف اللي هي مزريه وهذه. لكن الترجمه ديال هذا المشروع على ارض الواقع عطلنا كوارث اجتماعيه. انا غنقول لك بحالاش. منين كتحول الناس، منين كتشد واحد السيد عايش في الرباط، في السونتر ديال الرباط ولا في السونتر ديال كازا، وكتشدو كتلوحو في الفيافي ديال المدينه على بعد واحد 30 كيلومتر 40 كيلومتر بعيدا عن البيئه اللي كبر فيها. كان حدا البحر، يمكن كان كيعيش بالبحر، صياد ولا كاين بزاف ديال الحرف اللي مرتبطه بالبحر، الجو كذا بزاف د الحوايج، وكتلوحو. ولينا خلقنا واحد مجموعه من المدن المغربيه اللي الاصل ديالها ملي كنرجعوا للاصل ديال هذيك المدن باش متكونه من الناس اللي بدوا الصفيح، وحطيناهم في واحد البيئه ماشي من البيئه ديالهم. كان في المدينه وكان كيتنافس حتى على المستوى باش يطلع في الطبقه الاجتماعيه اللي فيها، مع واحد اللي باه موظف، مع واحد اللي باه تاجر، هو يمكن باه ما عندوش وساكن في كريان، الاخر ساكن في دار، وهذا كيمشي عند هذا وهذا كيتعاون مع هذا. ديتو لواحد المدينه فيها نفس الطبقه الاجتماعيه اللي كينتمي لها. ولات المدن الهامشيه، هذه المدن الجديده الهامشيه اللي كتدور بالمدن الكبرى، ولات معروفه بحاجه واحده، لا تقول له عين عوده يقول لك الاجرام. تمثل الاجرام، العلم انها نفس لا بوبيلاسيون كانت كتعطينا الاطر ديال البلاد.
هاد التحولات اللي وقعت راه الناس اللي تحولوا في 2004 و2005 و2006 ولا ما غير ذلك من السنوات راه هما الابناء ديالهم راه هما هاد الجيل اللي راه خارج دابا هما اللي عطاو هادشي. راه هما اللي كيخرجوا فاروق انا بغيت نوقف عندك قبل ونزيد لا غير نكمل. وفي نفس الوقت راه الناس راه هذا الظلم هذا ديال الترحيل وديال القمع وديال التهجير راه كيبقى يراكم والتراكم وبطبيعه الحال سواء اليوم سواء غدا سواء بعد غدا غتحقق ديك الطفره النوعيه. وهذيك الطفره النوعيه غتحقق على قلب انفجار اجتماعي. وهذا الانفجار الاجتماعي راه لا حديثا باء. وزيد عليها حتى حاجه اخرى فاروق، هو تفشي ظاهره ديال مثلا بقدر ما كتخلق حريه التعبير، ملي كتشوف عاوتاني التيك توك كتلقى محتويات مبتذله وخايبه بزاف ما كتمس الهويه ولا الصله بالمغاربه. كيجيك الخوف تاع على هويتك تاع على انت مغربي، التشهير والانتعاش ديالو كيحس ما كتلقى استئساد بعض رموز ديال التشهير، مثلا التهديدات اللي وقعت بحال مثلا مؤخرا احد رموز مثلا ديال التشهير تيقول لك غادي نقطع الصحافه، غنقطع البودكاست، غنقطع هذه غنقطع هذا. واش هذا كلها ماشي عوامل كتخلي من يخاف على الغد وبالتالي خصك يخرج للشارع؟ حميد باش نكونوا واضحين، هذه المسؤوليه ديال الدوله هي من تبنت خطاب ديال القمع منذ البدايه. ويمكن الرده نهضروا على هذه السنوات الاخيره وبالضبط على الحقبه من بعد 20 تبان بشكل واضح. 2013 2014 بدات كتبان هذه الرده ديال الرده الحقوقيه في المغرب. ومن بين القطاعات اللي كلات العصا مزيان والمهن اللي كلات العصا هي الصحافه، لا من حيث عدد المعتقلين اللي نشوفوا ولا التردي ديال الوضع المهني. الوضع المهني في الاخر من غدا صحافه التشهير، غدا الدوله منين كانت كتجيب الدعم، منين كانت كتلقى الدعم المادي والمعنوي من طرف اجهزه وسط الدوله. اليوم كنعاتبوا حنايا هاد الناس هادو اللي كيتبناو نفس المنهجيه اللي خداو. انا بالنسبه لي لا يعاتبون، لان انت لقنتهم واحد العمل معين ممكن يجيبوا به يدروا به الرزق، اللي هو اليوم تيك توك كذا كيشوف هو بعض المواقع التشهيريه خدامه وكدير ارباح ماليه كبيره بسبب المشاهدات ديال المحتوى اللي نسميه محتوى ساقط، خدا منها النموذج ومشى خدم. واذا بغينا نطلعوا من المستوى ديال النقاش راه كيبقى قدامك غير الاعتقال. راه اي واحد زاد شويه غير منسوب ديال حده الانتقاد، مازال ما وصلش شي حاجه اكثر، غير انتقاد زاد الانتقاد راه كيكون المآل ديالو هو السجن، بتلفيق تهم بكذا مجموعه. كاين زعما كاين بزاف ديال الادوات عند الدوله. فاروق تابعتي يعني التدخل ديال السلطات في هاد الثلاث ايام. انا بغيت شي قراءتك انت كرجل قانون. شفنا راجل مع وليد صغير وطفله صغيره ما عرف عندها عام ولا عام كتبكي وطلعوها للصافيط. شفنا يعني تصرفيق في بنادم بالعلالي. شفنا مشاهد يعني بنادم غير دايز وتشد غادايز. قال له واحد واش انت صحيح؟ قال له انا بغيت نسولك واش هذه التجاوزات واش فرضيه، واش تعليمات، واش جو مشحون؟ لان ملي كنلقاو حنا البوليس والقوات المساعده في نشاطنا العادي اليوم ولاد الناس بحالنا كنسلموا كنتلاقاو في الطريق. ولكن هذا الشيء اللي شفناه دابا واش كاين شي فرق خاصه؟ واش كاين شي واش عندهم الحق في هذا الشيء؟ لان شنو تقييمك انت لهذا النوع من شوف اولا هذه الطريقه ديال العنف كتعكس الضعف ديال الدوله. لان الدوله ملي كتكون ضعيفه كتمارس العنف. لو كانت الدوله ضعيفه تمارس العنف. ملي كتكون الدوله ضعيفه كدير العنف بطبيعه الحال، لان ما عندهاش جواب. يعني لو كانت عندنا دوله قويه وكاين ديمقراطيه غتخلي بعض الناس تحتج. حنا الناس مازال ما شفناوش يحتجوا الى حدود اللحظه، مازال ما كاين حتى وقفه دارت. ما سمعنا شعاراتهم، ما شفناهم هما، ما عرفناهم شنو غيهزوا في لي بونكارت ديالهم. النهار الاول يموت ما شفناش. حنا من الاول كان القمع، من اللحظه الاولى كان القمع. علاش؟ انا جاي. الحاجه الثانيه كتبين بان الدوله ما عندهاش اجابات على المطالب ديال الشباب، مطالب مشروعه وعادله وديال المجتمع المغربي ما عندهاش اجابات. عندنا حكومه فاقده للمصداقيه وفاقده للشرعيه. بطبيعه الحال انا قلتها في واحد الحوار اخر مره، وزير الصحه هو اللي كان يروح يحتجوا في الرباط. وزير الصحه خارج حشومه هذا الكلام يتقال. قالوا طلع على الرباط احتجاج. انت كوزير
من المفروض ان تقدم اجابات على الوضع اللي كيعيشو القطاع ديالك. كتقول طلع للرباط احتج، ما راك مسؤول الدوله، ما المفروض خصك تحمل المسؤوليه ديالك وتعطي اجابات على الشباب. عندنا واحد الوزاره سميت للاسف بوزاره الشباب، ما لا همها الاخير هو الشباب، والفلوس والدعم همها الاخير هو الشباب. حتى الاجابه اللي بغات تعطيها جابت واحد البطاقه سمتها هي جواز الشباب، اللي ما تيح لك حتى حاجه زعما باش نكونوا واقعيين. يعني شنو الاجابه ديال الدوله؟ ما كايناش اجابات لا على الصحه ولا على التعليم، ولا حتى الاحتجاجات البسيطه في الهامش اللي كانت كتوقع، مثلا اللي وقع في اكادير الاحتجاج واضح المطلب ديالو بغينا غير سبيطار، المواجهه كان هي القمع. او لا شنو دارت الدوله؟ مشات العزل ديال بعض المسؤولين كيتقدموا قربان مع هكا عين باين بالقطاع الصحه كيعاني من ازمه بنيويه، ماشي ديال تحييد مدير جهوي ولا تحييد مدير ديال المستشفى، ولا الازمه عميقه جدا واكثر من مسؤول في واحد المنطقه ترابيه معينه. ثالث حاجه وهي الخصوصيه ديال الشباب. دوينا على هاد الشباب ما معروفين، ما دايرينش قياده ديالهم، او حتى الا كانوا دايرين قياده ما معروفاش شكون هي هاد القياده هذه. كيشتغلوا بواحد الطريقه ديمقراطيه. مثلا البارح باش الناس تحتج نهار الاثنين دار تصويت فوقاش بغيتو يحتجوا، الاثنين ثلاث الاربع خميس هذه عمرها دارت، ما كانش هذا الشيء هذا. ثالث حاجه يمكن من بين اول مره غنحتجوا 3 ايام بشكل، هذه مهمه هذه الملاحظه، بشكل متتالي. في فبراير كانوا كيديروا السيمانه 2 3 السبت الحد الاثنين، وغدا مازال ما عرفناش دابا، مازال ما شفتنا شنو هو القرار اللي غيكون فيه. اليات جديده ديال التعبير، لان ملي كنشوفوا بعض اللافتات اللي تضغط عند الشباب وتنشرات كان فيها كلام اللي هو واضح، ويمكن فيه شويه ديال الكلام الساقط، وهذا كيذكرنا بواحد الاحتجاجات سابقه اللي كانت سنه 2018 الوقيته اللي كانت الحكومه ديال العثماني وكانت الزياده في الساعه. هي صح. وخرجوا واحد التلاميذ كيخسروا الهضره مع تلاميذ رافعين شعارات اللي كان فيها كلام اللي هو زعما نقدروا نقولوا ساقط، ما مقبولش. راه هذاك الجيل اللي كان تما في الاعدادي وفي الثانوي راه هو اليوم راه في لافاك وكذا، راه معاك دابا كيحتج، راه غير نفسه، راه هذا الاستمرار. نهضروا على عنصر ديال الاستمرار ديال هذا الجيل، هذا الجيل الاستمرار ديال القمع، الاستمرار ديال الاضطهاد، راه كي دابا كيخرج يعبر على الاحتجاج ديالو. اذا في ظل هذا الوضع كامل، وفي ظل ان الدوله ما عندهاش الاجابه على الواقع، كان غيكون التعامل ديال القمع مسلط على الرقاب بهذه الطريقه. تكون الاعتقالات، تكون البارح الناس كيلوموا الشباب علاش كانوا دايرين اعتصام وسط طريق السيار. ما كاينش خصنا نلوموا الشباب فيها نهائيا. هادو شباب كانوا كينزلوا البدايه ديال الاحتجاج على الساعه 4 مساء كانت وسط مدينه الدار البيضاء، وبسبب القمع والمطاردات في الشوارع الناس لقات راسها وسط طريق السيار. واللي يعرف الدار البيضاء غيعرف بانه الا بدا في المدينه بقى غادي نيشان وهو هارب غادي يتلقى راسو في وسط طريق السيار. اذا السلطه اللي كتحمل المسؤوليه، وبطبيعه الحال شكون اللي دفع هاد الناس باش يوصلوا لطريق السيار؟ لوطوروت. علاش ديك بدينا مع 4 الفيديوهات ما بدا الاحتجاج وسط طريق السيار حتى 8 9 الليل. علاش هاد الناس نحملوهم المسؤوليه ديال الاحتجاج؟ لا، نحمل المسؤوليه ديال القمع للدوله هي الاولى. علاش تقمع لنا الناس خرجوا بالسلميين، ما تضبط حتى واحد هاج الجنوي ولا هاج السلاح ولا هاج المولوطوف ولا شي حاجه. اذا الناس تحتجوا بطريقه سلميه فما كانش داعي كاع انه يكون العنف. هذا من جهه اخرى، واللي هو السؤال البارز: اين هي الدوله؟ اين هي المؤسسات؟ لا، فين نطق رسمي باسم الحكومه كاع ما هضر. فين هي الحكومه بكامل وزرائها برئيسها فين هي المؤسسات الدستوريه؟ اين هو المجلس الوطني لحقوق الانسان من كل ما يقع؟ صحيح. اين هي المندوبيه الوزاريه لحقوق الانسان؟ اين هي مؤسسه الوسيط؟ هذه المؤسسات الدستوريه خصها دير الادوار ديالها. فين هي؟ كلشي كيتفرج، كلشي ساكت الى حدود اللحظه. هذه الاحتجاجات غاده في واحد المنحى تصاعدي، في بعض الاحيان وصلات بسبب العنف الممارس ضد المحتجين الى تبادل العنف. شفنا مشاهد في الرباط، كانوا بطبيعه الحال كانوا مشاهد في الرباط وفي وجده وفي الدار البيضاء. لانه شوف،
من بين الميزات ديال هذا الجيل هذا انه جيل لا يخشى لا قمع ولا سلطه، وله من الجرأة ما يكفي انه الا ضربته غير رجع لك. صح، شفنا مشاهد واحد شاد كارو غادي الاشكال هو انه العين بالعين والسن بالسن والبادئ اظلم. واحد قال ان تمارس العنف فانتظر العنف المضاد، ستحصد العنف، فانتظر العنف المضاد. وهذا الشيء اللي زعما خلينا نتخوفوا. انتم ماشي من واجبكم السي فاروق وانتم وسط شي كام، يعني الناس عندكم تجربه وحقوقيه تاثروا الشباب في هذا الاتجاه، يعني تحت اي ظرف من وجوه السلطه. بطبيعه الحال حنايا ندعم هؤلاء الشباب. كاين بعض التجاوزات مثلا ما خصهاش تكون، كاين الفبركه ديال بعض الصور وفيديوهات قدام. شوف هذا الشيء ديال الفبركه ولا حنا ما يمكنناش نلصقوا لهاد الداعين للاحتجاج. ماشي عاوتاني فين ما وقعت شي حاجه نقولوا راه الداعين للاحتجاج راه هما اللي مسؤولين، راه كيوقعوا انفلاتات في الشارع. هذا امر عادي. انا دعيتك للاحتجاج بطريقه سلميه كذا، والمجموعه عبرت على انها هي بسلميه، وعبرت على المطالب ديالها، وعبرت على مجموعه من الامور. اذا ما سيقع في الشارع بناء على القمع ولا بناء على مجموعه من التصرفات ما يمكنلكش تقول لي انا هو اللي مسؤول عليه. هذاك الشيء اللي كاين ما حد كاين فيه كاين رده فعل. الناس خرجت تحتج بطريقه سلميه، خلي الناس تحتج بطريقه سلميه وحاسب تما المحتجين. وحتى الا بغيت دير الفض ديال الاحتجاج راه كاين طريقه، كاين طريقه 150، كاين الطريق ديال دابا الدوله واخا الدوله هادشي السي حميد كاين فيه غياب تام. حنا اللي ممكن نديروه راه حنا كنديروه في حدود ما هو مسموح به، في حدود احترام القرارات ديال المجموعه، في حدود ان نخليو الحريه ديال الاختيار لهاد الشباب انهم يختارون ما يريدون. وبطبيعه الحال نحن لا يمكن الا ان نكون بجانبهم في جميع المسارات اللي غياخذوها بطرق مشروعه. انا بغيت نسولك سي فاروق، ودابا حضرني الاستاذ عبد الاله بن كيران في 20 فبراير قال انا ما يمكنش نخرط في واحد الحركه لا اعرف قادتها ولا زعامتها، شكون هادو بعد هاد الناس باش نكون معهم في الشارع. ولكن اليوم الاستاذ عبد الاله بن كيران كيقول من حق الناس يحتجوا، علما ان هذه الحركه لا يعرف القاده ديالها ولا يعرف، يعني واش مع كل الاحترام يعني الاستاذ بن كيران واش حتى هو ضحيه ديال هاد الطاق وصل هذا المستوى؟ واش لان كنشوفوا موقفهم 20 فبراير وموقف ماشي نفس الموقف دابا، انه هو يؤيد رغم ان القاده ما بينوش نفس الوضع 20 فبراير تقريبا على الصعيد القاده هو من يقود هذا التحول في الخطاب السياسي. شفنا كذلك الحزب المغربي الحر يسارع الى اصدار بيان مدعم لهذا الشباب هذا. شفنا حزب المواطنه حتى هو دار بالغ في ديال اليسار، دار تبالغ. اعتقد حزب الشراكه الموحد النزول ديال الاستاذه نبيله منيب وعدد من القادات. لماذا هذا الاحتضان بهذه السرعه لهذا؟ انا اول تسمح لي سي حميد ما يمكنش نجمعوا هادو كاملين في كفه واحده. كل واحد له موقعه لا في الوقت الاول ولا في الوقت الاخير. اذا والتاريخ الله يرحم سي عبد الاله بن كيران الذي يتحدث اليوم متورط فيما يقع لا داخل الصحه ولا داخل التعليم. سي عبد الاله بن كيران هو وحزبه كان على راس الحكومه منذ على امتداد فتره 10 سنوات، والقرارات اللي خذتهم هذه الحكومتين كانت من أسوأ القرارات اللي اتخذوها في التاريخ يمكن السياسي ديال المغرب. لا بطبيعه الحال اكثر من اخنوش. اخنوش رجاء غير ليكمل المسيره. اما اذا نجيو للقرارات الكبرى بالطبيعه تخذها في وقت العداله والتنميه كقرار. الخصاصه راه بدات قبل، بدات مع الفيلالي ومشات كملت مع اليوسفي، مع عبد الرحمن اليوسفي وكملت. يعني كل شيء ورط ضد هذا. بطبيعه الحال راه شوف كاين سياسات متعاقبه ما يكملوا يبقوا في العداله والتنميه. في التعليم رفع اليد على التعليم وعلى الاخرى التصريح ديال عبد الاله بن كيران، التحرير ديال الاسعار عبد الاله بن كيران، المقاصص عبد الاله بن كيران، التقاعد عبد الاله بن كيران. اذا علاش نجيو ننافقوا المواطنين اليوم؟ شنو كان ممكن يدير؟ كان ممكن بزاف ما يدير. بحال اش مثلا؟ الوقيته اللي كان على راس الحكومه ماشي دابا هو في المعارضه ويسعى الى استرجاع موقعه في الحكم باش يولي يدير معنا نفس العمليه عاوتاني. هو هذا شنو دابا بغى يقول للدوله؟ انا اللي قادر ندير شي حاجه كما بغى يديرها في 2011. الوقيته اللي كان الشعب خارج كيحتج تخليت عليه. الوقيته اللي ضعفت ولا ضعفتك الدوله ولا
شو الاسباب ديال داك الشيء من بينهم القرارات اللي خداوهم هما. تخليني نقاطعك، بغيت تعاود الدور تلتف على المطالب ديال الشباب وتركب عليها. خليني هذا شيء من الانتهازيه. لا ما تقلقش مني، هو غايب. على فكره لما غادي بغيتك تعطيني خاطرك نطرح هذا السؤال لانه في غايه الاهميه. دابا انت من حقك مشروع، انت يساري في ديال اليسار، هو منافس سياسي عادي، غتجيك فرصه انا بغيت نسولك واحد السؤال ارجو ان يتسع صدرك له. واش كيبان لك هذه ماشي من الاخطاء ديال الفاعل السياسي في المغرب اللي باغي البلاد مزيان، من جمله الاخطاء اللي كيرتكب وانه كيضعف راسو؟ ماشي بالضروره كلشي يكون بحالك، ولكن بحال في البيئه ديال دابا اللي فيها شبه اجماع كاين تغول على الحقوق، اصبح المغرب مخيف. واش في صالحك بن كيران ولا البي بي اس ولا حزب الشراكي ولا مونيك اي واحد غير يرفع معاك شعار ماشي الوقت الحساب تبني غير جبهه؟ دابا انت واش قادر بوحدك تواجه التغول؟ لا اذا هذا الخطاب شكون المستفيد؟ نقول لك فكره باش تفهمني، متفق معاه ولا تختلف؟ كنظن المنطقه البراغماتيه السياسيه اليوم واش قادر انت تواجه التغول بوحدك؟ ما قادرش. كاين اللي عايز يزيد معك على هنا، كاين اللي عشويه، خاص واحد الخطاب على حده. جوج، واش ماشي حتى هذا الجانب مهم؟ يقدر بنادم يكون غلط، خدا قرارات خايبه، واش ما عندوش حق يراجع افكاره؟ ويقدر يكون خديعه ولا عاودها مره اخرى. ثلاثه، اذا كان هذا الراجل بهذه المواصفات كيتنازل ومنبطح، لماذا هذا الاصرار على المحاصره ديالو لهذه الدرجه؟ لا في التلفازه العموميه ما ياخذ كذا، هذا الهجوم اللي عليهم من 145 مقعد الى 13 مقعد، الاتهامات من 125 ماشي معنى ما ارتكبش اخطاء. واش ماشي هذا عاوتاني يخلي بنادم ما يعطيش يعني باش يبني جبهه باش يواجه؟ ولتكن اللي بن كيران والحزب ديالو، انا شخصيا ما عندي حتى عداء لا معاه ولا مع واحد اخر. منطق زعما العداء انني هو كشخص مضارب معاه ولا هادشي ما كاينش. لا كاين بعض اليساريين مع كاين اليسار كيطيحوا في بعض الفخ. لا غير سمح لي يبداو عادي. شوف لو كاين الاحترام وكاين الاسلاميين عاوتاني كيطيحوا في فخ بجوج. واخا غير سمح لي، لا باش الاحترام لكل الفاعلين السياسيين، ولكن